طبعا خلي مستشارنا البحري، لأن اليوم بندردش فقرة راح تكون كل أربعاء. طبعا اليوم حلقة بداية تعريفية، إن كل أربعاء راح يكون معنا أخونا عبد الله، راح يكون يتكلم عن الرحلات البحرية، الحياة البحرية في الكويت، الغوص، الحداق، كل ما يتعلق بالبحر. الازرق العود هذا كل ما يتعلق فيه، واحيانا بالكويت وبرا الكويت واحيانا نتكلم عن الطعوس اللي موجوده في ليوه. انت تبي تودينا رمل بعد هناك؟ بوديك رمل، انا شفتك بالرمل. بس شنو مسوين؟ والله هذا شوف، هذه سنويا أي؟ احنا نروح في تقريبا وقت راس السنه أي؟ في مهرجان اسمه تل مرعب، اتوقع يمكن تل مرعب؟ تل مرعب بليوه. تل مرعب بليوه. ليوه وين؟ ابو ظبي. بالربع الخالي. صوب ابو ظبي. هو مو ابو ظبي، بعد يسار. تنزل ابو ظبي تاخذ لك 3 ساعات باتجاه الحدود كأنك رايح صوب السعوديه. زين السلعه. وعلى ايدك اليسار تقريبا ساعه دش تصير في الربع الخالي. تعرف الحين الخط السريع اللي فتحوه مع عمان؟ نفس هذا المكان تقريبا. ترى مكان يعني مقطوع. لو دش عليه في جوجل وسوي زوم اوت راح تشوف شيء يخرع، شيء مو طبيعي. زين في شيء هناك، يعني في مباني، في شيء مسوي هناك بنص البر في شارع، ما حتى عندهم اغنيه مشهوره يقول لها رستة ما بين نقيان، النقا اللي هو مال الرمل. زين فمسوين شارع طويل لمنطقه وايد بعيده عند اعلى تل رمل. تعرف انت بالسعوديه في عندهم اللي هي مقاوم الصعود والنزول، صعود طعس. فما شاء الله عليهم هناك نظموها حلو، وحطوا لها قانون وتجهيزات. انا شفت شركات وسبونسر ودنيا لا في ايفنت قوي، يعني تقريبا ما في احد لا بالفور باي فور بالامارات ما يروح بوقت شو اسمه، ويصير وريد بول داشين فيه، في كويتيين شاركين. اي في كويتيين، عندي واحد من الشباب ولد العتال الله يذكره بالخير كان من الناس اللي يشاركون، بس مو ذيك الارقام يعني مو متعود، احنا ما عندنا كذي. انا شفته بالفيديو ما شاء الله يطيح جبل جبل. لا وترى تكلفه تجهيزه السيايير اللي هناك شيء يخرع. انت قاعد تتكلم عن تجهيز سياره يوصل بما قيمته يمكن 80,000 دينار كويتي عشان سياره، عشان بس يصعد بسرعه وغاز وما اعرف ايش ويشارك بشيء. لا شيء زين. يعني هذول الشباب كلهم هذول قاعد يطلعون حرتهم بالمكان هذا، فتلاقيه بالشارع منتظم. لما يكون شيء منظم طبعاً. لما يكون شيء منظم مرتب وهذا تلاقيه يشارك ويصابق ويستانس وكذا، بس يروح بالشارع محترم نفسه لأنه عنده مكان يفرغ فيه الطاقة هذه. احنا المصيبة العكس، بالشارع يعفس الشارع تقول لك كافي حلبة ما ابي اروح، في مكان لا ما ابي اروح. ليش انزين؟ ليش تبي تعفس الشارع؟ صح. خلنا من هذا، خلينا نروح على البحر. شلون سمك؟ والله غالي السمك يقولون. الدياي يختفي. بس والله يعني انا اعتقد ان اسعار يعني يمكن يعني قبل نقول السمك غالي، بس اعتقد الحين اللحم صار حالهم حال يعني السمك قبل. لا لو جيت حق لو شلت منه العظم من نقول من اللحم ولا من شو اسمه ما يصفى شيء. لا وتي تقارنه بسعر السمك ترى يعتبر زين يعني. تبي الصدق عند السمك احسن. اقل فيليه اخذه حتى لو مثلج حلو. صحيح ما حد يختلف عليه انه هو من افضل اللحوم اللي الواحد ممكن يعني يستهلكها صحيا. زين خلينا نتكلم عن الحين حاليا. طبعا الشباب كله وايد يحبون سوالف البحر، ما البحر فتره صيف. طبعا الهبه الحين. شنو الهبه الجديده؟ والله الهبه طبعا رحلات الجزر هذه الحين شغاله. الهبه الجديده سكوبا دايفنج، ما شاء الله مراكز الغوص ما حط ريل في قارو. تروح قارو احلى جزر. الحلو انا استانس انه يعني اهل الغوص لما يكونون موجودين في مكان لانهم يدرسون على مناهج، فهم عندهم الحس الخاص بالحفاظ على البيئه البحريه. فانا ما اخاف من غواص قاعد يغوص سكوبا في بيئه بحريه. انت تخاف من الياي يصبط لنجه ويقعد يمشي ويحذف بالبحر ويبي يقط وسخ. هذا اللي تخاف منه. هذا اللي يخوف يعني انت لقيت كرافه ولا لنج صافط قريب جزيره هو اساسا ممنوع. صح. انت تدري تقول هذا شنو البلوه اللي مسويها وشنو يعني بيسوي او شنو بيسوي هالبلوه. هذه المشكله. زين الحين انت طبعا عبد الله اليوم ما انا تعريف الناس يعرفون شغلك. طبعا عبد الله ما بقول بس مغامر وفيديو بلوجر، ونفس الوقت على الانستغرام نشط، ونفس الوقت تتابع كل الامور متعلقه في البحر والبر والمغامرات اكثر شيء. بس ما يقط نفسه من الطياره الحين يسوي ناطر يسوي بالبحر كافي. زين موضوع مراكز الغوص يعني بشكل كبير منتشره في الكويت. احنا اليوم نتكلم تعريف بسيط، لكن المره الجايه الحلقه الجايه راح يكون نفتح المجال الاتصالات، الناس تعطينا رايهم، اللي يقول لنا مثلا والله معلومات راح نقول
الحين مثلا الهبه الجديده بالحداق الجيجنج. صدق الحين مو فاهم شو الجيجنج. شوف، مع ان الربع كلهم يحدقون جيجنج، انا ما فاهم. اعطيك نبذه بسيطه بس عن السمكه. علشان تصيدها تحتاج مؤثرات معينه، اما تكون صوت او تكون طعم او تكون رائحه او تكون حركه. فكل واحده من هذيل تعطيك طريقه في الصيد. انت ممكن تصيد السمكه باليم، هني انت شنو؟ ريحه اليم زائد انه هو ينوكل، فانت هذه طريقه من طرق الصيد. هذا واحد. الحركه مع الالوان اللي هي طريقه السبحه اللي تعطيك احساس ان السمكه اللي قاعده تشوفها قدامك مصابه، هذه تجذب السمكه اللي اكبر منها انها تطقها. انت لما تنزل حديده، شنو الفكره بالحديده؟ القفشه. شنو القفشه او السمكه؟ شنو الفكره؟ الفكره تعطي احساس ان سمكه مصابه. القفشه طبعا هذه ايام قبل حتى نحن كنا نسويها، كنا نخرم القفشه ونركب عليها ميدار ونجرب وصج وتطلع معك. لا تشخط بشوف. لان اللمعه مع شكل القفشه وهي قاعده تمشي تعطي احساس ان سمكه متعوره، فتي طقها السمكه اللي اكبر منها وتصيد. يعني استغرب. في طرق ثانيه الحين لما تروح برا عند الانهار، مال الانهار عندهم طرق يستخدمون مثل كور الصابونه، عرفتهم؟ صح. اي فيها تعطي ريحه وتسوي صوت. انا هذه شفتها بتايلاند. شفتها بتايلاند. زين. بس بقول لك السالفه عقب الاذان، نروح الاذان ونرجع. رجعنا معكم مره ثانيه على الهواء. اليوم في فقرتنا الاسبوعيه راح تكون متعلقه في البحر، طبعا مع اخوي عبد المشوح راح يكون معنا ان شاء الله كل اسبوع. اليوم ننط من موضوع لموضوع، لكن الاسابيع الجايه ان شاء الله راح يكون في موضوع محدد، وممكن انتم تساهمون معنا بعد. ممكن تقولون لنا والله نبي نتكلم عن الموضوع الفلاني، نتكلم عن الموضوع الفلاني، ونجيب لكم ناس تسولف مختصه. ويعني اي استفسار في بالكم ان شاء الله راح تلقون اجابه مرضيه يعني. وراح نستعرض طبعا اخر الترندات اللي موجوده بالبحر، بالاجهزه، بالطراريد، حتى كل ما يتعلق في امور البحر. الحين قبل شوي قاعد اقول لك على موضوع، انت قاعد تقول لي صابونه هذه اللي انا اقول لك شفت في تايلاند بحيره، زين، بحيرات صناعيه. شوف هذا كنت اتمنى يسوونها بالكويت ما سووها. بحيرات صناعيه، انت الحين خاطرك تحدق، تروح ما تروح بحر، تروح داخل صوب جبال، بحيره صناعيه، مبين صناعيه، موج دائريه شي عوده، وحاطين لك شاك حواليها. حلو. زين، الشاك هذه تقعد انت في مطعم يمك، ويبون لك سنانيرك، يبون لك اليم، يبون لك مدلع، ماكو شيء. قط خيطك. قط خيطك حتى ساعات ما تزفر نفسك، هذا اللي قاعد هو يسوي لك كل شيء. اليم عباره عن كره، شو يقول كبر كره البيسبول كذي عود. حلو. تلاقي انت الخيط مال السناره نازل، وفي اخر شيء كره شنو بلد. اي ما شاء الله، هذا اكيد يعني حق شيء عود اتوقع. قطها، هو يقطها لك بعد، يعطيك السناره، يقول قاعد فيك خير اسحبه. طبعا كله شموه داخل، واللخمه ما ادري كبرها كبر الطاوله. اي ما شاء الله. زين، تطلع السمكه الواحده طولها متر ونص عادي، فيها 30-40 كيلو عادي. هذا شيء طبيعي لان رابين. تاخذها لا ما تاخذها، تردها كاتشن ريليس. ما كاتشن ريليس ينفع عندنا بالكويت كاتشن ريليس. والله ياخذها تمخ على اليال. فالفكره مالتها هي شنو؟ انه صار العمليه ريكريشنال، عملت وناسه، انك تروح كرياضه تحدق. زين، تستمتع، وما له داعي تروح البحر. ما له داعي. اي فهمتك. تروح اي مكان تحدق. خليني اقول لك، بالكويت في شيء من هذا، بس على قولتهم في بعض المزارع مسويه نفس هذه الفكره اتوقع. يخلي الناس تحدق؟ يخلي الناس تحدق، بس مو اللي ببالك. اتوقع بلطي ما بلطي، سوالف مثل هذه كذي، بس مو على تجهيز اللي انت قاعد تسولف. كم تعيش بالليه ما نقيس تعيش بالليه. اي تستانس، طلعه زين، طلعه تصور وياك كذي، ولا تبطله من عند تشيله، يصورونك وياه. زين تكفى يوم قال لك انزل صور وياك، قلت له روح زين. متر ونص 30 كيلو ما 40 كيلو شكله حط ايدي بالغلط ولا حط ريولي. بس ترى ما عنده ضروس، ما عنده ضروس، بس شام ريحته ضيق الخلق. صح. فما تقول خله مسكه شيله انت صور فيه ورد. فهذه السالفه من السوالف. يعني انت الحين قاعد تقول لي عن سالفه اللي شيء كنا صابونه، هاي الفواره. شوف هذه واحده من هذا فنتك من الفناتك. هذه واحده من الطرق اللي هي مثل احنا نسميها بالكويت تزفيره. عشان تجذب السمك. انا مساء قاعد اسولف لك عن ان الجيج شكل، او الجيج او الميرور، شكل السمكه وهي تسبح مع الوانها وانعكاسها، توحينها سمك حق السمكه اللي اكبر منها. زين، هذا شنو؟ هذا نوع ثاني من طريقه جذب السمك حق الصيد. شلون نصيدهم، عرفت؟ فالطريقه هذه مثل الفوار، شلون حبه الفوار لما تنزلها بالماء شلون تتحلل كلها تروح، نفس الشيء، بس بدال لا تطلع لك ريحه برتقال، عصير برتقال مالت الفيتامين سي، لا تطلع لك زفاره. زين، مع صوت الفقاعات مالت الماء في المكان. فشي يصير السمك اللي موجود دار مدارها
يشوف يشم ريحه شيء زفر، يشد الفضول مع صوت مع فقاعات يقربون. هني شو تسوي انت؟ تنزل خيطك وشي عاد اذا لك نصيب بتصيد. حلو. بس ربعنا هني لا، يروح الحيشان تيار 1000 مايه حاميه تيار 1000 يقطها تحته يقول ما صدت. اكيد ما تصيد، سفارتك كلها بتروح اخر الدنيا. اصلا شو الكره اللي نزلتها وصلت لمدينه الترفيه. اي والله اذا كذي زي بعد هم موضوع تبي صراحه. انا من قالوا فتحوا الجون حق الصيد انا واحد من الناس اللي كنت معترض صراحه، يعني احد الناس اللي رفضوا الفكره هذه، بس خلاص قرار الاغلبيه وصارت. انت يعني قصدك انا مو مؤيد حق الموضوع. المفروض اللي مسكر. والله انا ترى يعني بيئيا المفروض اللي مسكر يتنظف، يبدون يشتغلون على تطويره. صح. زين، يبدون يشتغلون على موضوع زراعه البنجروف اللي هو القرم هذا. يبدون يزرعونه، يبدون يسوون حتى موضوع الطحالب ترى هم تنزرع. يعني كان بامكانك تطور هالمكان تخليه محميه حقك حق السمك. الحين ماكو بالعالم سمك. عادي اعطيك وجهه نظر شويه قولي مخالفه، يعني شويه جزء منها. يعني شوف تسكيره الجون مع انك تدير بالك عليه وتشتغل عليه هذا صح. بس تسكره وما تدري عنه وناس تزرق تروح وش اسمه، لا انت عفسته ما. هذه المشكله الكبيره. هذه كانت موجوده قبل، كانوا يسرقون من الدوحه. هذا اللي قاعد يصير من الدوحه كانوا ينزلون. اما تسكيره مع اعتناء. ترى انت تعرف قصه مضيق البسفور مال تركيا وشلون ركبوا المضخات وداوروا الماي فيه وشالوا الطين اللي موجود واستعملوه في الاستزراع في اللي هو استصلاح الاراضي زراعيا على الضفاف شو اسمه. سووا بروجكت وايد كبير، لو اي احد يدش يسوي سيرج يقدر يقرا عنه. احنا مو قد هالبروجكت، بس احنا بنينا جسر جابر بالنص وسوينا سوالف وايد كبيره. يعني بالامكان ان نكملها بشويه شغلات. يلا ان شاء الله نتمنى بيئه عبد الله. احنا نتمنى يعني الحين الدرجه الشيء اللي نرفز ان تلاقي والله كاتبين ذا بريدج تو نو وير، ان هذا الجسر يوديك الى منطقه ما فيها شيء. يعني تروح انت ماكو شيء بالنهايه. احنا نبي من النهايه هذا نبي فيه شيء ان شاء الله. زين، نبي يكون في منطقه، نبي نكون هالجون هذا كله يتعمر يتعدل. المحميات اللي على الجون ندير بالنا عليها. انت مو شيء المحميه ونبني فيها مول. انت من الناس اللي حدقت بالجون صح؟ حدقت بالجون. على كثر ما تشوف طراريد تحدق فيه خير صح؟ في خير ما شاء الله فيه. معناته الحفاظ عليه شنو راح يسوي؟ راح وفره راح يصير عندك. احنا عندنا وايد قصور يعني، او في عندنا المخزون السمكي متاثر بشكل وايد كبير. انا مساعد اسولف لك اقول لك 15% بس من المخزون السمكي اللي قاعد يغطي حاجه الكويت بس 85% اسماك مستورده صح. رقبتنا بيد المستوردين صح والله وهو سبب اساسي وراء شو اسمه. فانت لما يعني الناس تشكي من غلو الاسعار يا جماعه، اللي سوق الكويت يعطيكم 15%. لو شدينا حيلنا بسوق الكويت من استزراع من يوصل 30 على الاقل. هني انت تقدر تسيطر شوي. بس صح. اذا انت التاجر الخارجي هو اللي قاعد يفرض عليك وانت قاعد. والشيء الثاني الرقابه ماكو. انا اشوف عيني انا والكابتن كنا واقفين حتى مره عند جباسوق شرق الفير، كنا رايحين حق كان في ماراثون مال احد البنوك، كان طالع ولا واحد قاعد يكرف اشكره كرف. زين شلون يكرف هنا هذا؟ شلون تسمح له يكرف؟ زين وغيره من الاشياء اللي يقطون مشابك واللي يقطون عديد كلها شغلات مخالفه. صح. زين هذا شو يوقفهم؟ من ينظمهم؟ ماكو تنظيم. التنظيم بس على ورق عندنا ماكو شيء. في شغله ثانيه وايد مهمه. انا يعني على قولتهم ما ودي خرب على ربعنا اهل البحر بطلعاتهم بروحاتهم. لا بالعكس، اهل البحر يحافظون. اهل البحر صجيين يحافظون على البحر. صح. ما يقط وساخ. بس انا اقصد انت طلعت برا بالخليج رحت عمرك دشيت بدون لا تسوي تشيك ان ودشيت بحر؟ لا. بس هذا وين بس تشوفه؟ بس عندنا بس تنزل ما حد يدري من نازل من صاعد. بس هناك ما تنزل من اي مكان الا تمر يشوف شنو عندك بالطرات، شنو شغلك، تفتش وتشيك ايش عندك ما عندك، شو منزل. كل مكان كذي. هذا على الاقل يضمن لك انك يعني حتى اللي بباله يسوي شيء ما راح يقدر، لانه خلاص في رقابه عليه. فانا اعتقد هذه من الامور اللي مهمه اللي المفروض يعني تدري ايش اللي يخوف؟ خاصه مع الكثافه السكانيه اكيد الكبيرة. اكيد. ايش اللي يخوف انه انت اللي نازل بحر انت ما ادري شنو عنده بطراده. صح. ما ادري ايش عنده بطراده. صح. يا اخي يمكن عنده مواد سامه، يمكن عنده مواد كيميائيه بطراده. زي مثلا المكاين مالته قامت ترشح طلعت مثلا نوع من زيت ولا كذا، قام بطل وصبب كله بالبحر. هذا شلون تخليه؟ صح.
وياما صارت ياما صارت اللي على بنا تذكر ذيك السنه اللي الشاليهات صارت الرمله عندها صح كلها سوداء بسبه زيت ما ادري من واحد من البواخر وقف وسوى فلاش سوى فلاش طلع اللي عنده كله وقطه بالبحر وتعال صيدي هذا تعال دوره منو يمسكه ماكو رقابه على الموضوع معود الله يعين الله يعين المهم عبد الله حبيبي اليوم الحلقه الاولى طبعا نقول حق الناس اليوم حلقه تعريفيه فقط مع اخوي عبد الله مشوح طبعا فقرتنا هذه كل اربعاء من الساعه 3 زين عاد كيفنا نوقف متى ما نوقف زين فنسولف على الامور البحريه نسولف على الامور الرحلات نسولف على كل ما يتعلق في حتى المغامرات والاشياء الجديده اللي نازله كل هذا راح نتعرف عليه بالايام الجايه الحلقه الجايه ايش راح نتكلم عنه شنو نختار موضوع واحد ثابت المره الجايه ونخلي الناس تشارك عليه بس تم اوكي فخلكم جاهزين راح نبلغكم قبلها بوقت تبين نسولف عن الفنادق او الشغلات الغريبه اللي ما يعرفونها عن بحر الكويت يلا الاسبوع الجاي عندي سالفه وايد قويه والله خلاص زهبها الاسبوع الجاي يوم الاربعاء لا تنسوا موعدنا ان شاء الله راح يكون يعطيك العافيه عبد الله يلا اشوفكم على خير واهل البحر يعيشون